رجل اشترى كلبا لحراسة المنزل، وبعد أسابيع اكتشف أن الكلب لا ينبح على الغرباء أبدا، فاتصل بالبائع وقال له: كلبك هذا ليس له أي صوت، كيف سيحمي المنزل؟ أريد استرجاع أموالي. رد البائع بهدوء: هل يأكل وينام جيدا؟ قال الرجل: إذا كان حبك للنبي محمد صادقا وعميقا، اضغط إعجاب واشترك ليصل هذا الحب إلى الجميع. نعم، ويقوم بكل شيء آخر. أجاب البائع: إذن ما المشكلة؟ هل اشتريته ليصبح مغني راب؟ ضحك الرجل وقال: أردت على الأقل سماع نباحه عند الضرورة. ضحك البائع وأجابه: ربما هو كلب سري جدا، لا يكشف عن مهاراته إلا عند الحاجة.